هاتوا لنشوف شو طالع على التلفزيون. أنا ما عم بعرف أخواكي، ما عم بعرف أخواكي. هلا ما عاد تعرف تخواني مشان وحدة قليلة الترباية هي وجوزها؟ لك هو أنت شو؟ ما أنت طلعتي قليلة الترباية أكثر منها. فشرت. يبعت لي قطع لساني، يبعت لي قطع لساني. لعنه يخرب بيتها، كيف هيك قالت لها؟ شو هاد يا سعاد؟ شو هاد اللي زعلوا عنك بالحارة؟ خير ابن عمي شوفي؟ ليكي يا بنت الناس، أنا ما عاد أعرف أحواكي، ما عاد أعرف أحواكي. هلا ما عاد تعرف تحواني مشان وحدة قليلة ترباية هي وجوزها؟ ولك أنت شو؟ ما أنت طلعت قليلة ترباية أكثر منهم. فشرت. يبعت له حمى لساني، يبعت له حمى لساني. استني عندك، استني عندك. دخيلك يا ابن عمي دخيلك، والله ما كان قصدي. ليكي يا بنت الناس، بتفوتي بتطبي اغراضك وبتنقلعي برجات هذا البيت. انت ما عاد تلزميني، انت طالق. وينك لهلا؟ شوفي بنت عمي بخير ان شاء الله. تعال شوف شو هاللي سامعته عنا. شوفي بنت عمي بخير ان شاء الله. لك يا ابن الناس، انا ما عم بعرف احواك، ما عم اعرف احواك. هلا ما عم تعرفي تحميني مشان واحد قليل ترباية هو ومرته؟ ولك انت شو؟ لك ما انت طلعت قليل ترباية اكثر منه. فشلتي. مشان الله لا تواخذيني، مشان الله لا تواخذيني. استنى عندك، استنى عندك. دخيلك يا بنت عمي دخيلك. ليك يا ابن الناس، بتفوت بتضب اغراضك، انت ما عاد لازمني بنوب. ببوس رجلك لا تقولي، ببوس رجلك. انت طالق.